السلام عليكم، شكرا أعزائي عشان الصحة. أهلا وسهلا بكم قناة جمال الشطارة. رجعنا اليوم فيديو جديد. فيديو اليوم هو ضمن سلسلة العناية بالأطفال. طبعا مستمرين إن شاء الله إحنا بالمقاطعة، ومستمرين إن شاء الله بدعم إخواننا. الله يتمها بالستر إن شاء الله على غزة، على جنوب لبنان، وإن شاء الله يتم إعادة إعمارهم، والله يفرجها على السودان، على الضفة الغربية. الله كريم. وطبعا الحمد لله قلت لكم راح تصير سوالف، صارت سوالف ان شاء الله. فخر كل واحد قدم للقضية المقدسة. وطبعا احنا هسه المقاطعة مستمرة ان شاء الله، وقلنا هسه ان شاء الله مرحلة اعادة اعمار. بالنسبة للمقاطعة البارحة اللي عرفت عن موقع والله العبري انه منزل خبر انه وصلت المبلغ مالت المقاطعة منتجاتهم بالمغرب 80 مليون دولار. منا 80 مليون، منا 100، منا 250، منا 50. فتخيلوا إن شاء الله مليارات الدولارات. والمقاطعة إن شاء الله مستمرة. وأهل فلسطين يقولون إنه هذا الرجوع، هسه هم أول مرة يقولون إحنا جاي نرجع الأرض طالعين من عندهم من بعد النكبة. فإن شاء الله فعل خير. الله كريم، الله أرحم الراحمين إن شاء الله. حملة قاطع العراقية هسه بعدها مستمرة، هي بجمع التبرعات. هسه إن شاء الله راح يسوون خيم برفح. تمام. حاليا راح تنتهي يوم 7/2. والخيمة اللي عرفت إنه مبلغها 500 دولار. وبعد خليتكم صورة هذا البيبي يوسف، هو عنده مرض ضمور العضلات، دوشن اسمه. فإذا تحبون تتبرعوا له، هو عادي على المدى البعيد. وين وصلنا؟ هذا عرموط هجم علي والله، حتى عضيدي شرمخني أودي الشاقي. المبلغ إن شاء الله هو صح، المبلغ جدا كبير، بس كل شهر واحد يخلص مبلغ حتى لو 1000 دينار يتبرع للطفل، راح يكون إن شاء الله من يطير صدقة جارية للجميع. الله يشافي إن شاء الله، شافي كل مريض. الله أرحم الراحمين. فيديو اليوم هو ما هي أعراض مرض السعال الديكي عند الأطفال، ولماذا يسمى مرض ال100 يوم. راح نبدأ بيهن وحدة وحدة. أول شي هو مرض بكتيري، مرض السعال الديكي. تمام. الأعراض بالنسبة للأطفال هي تختلف شوي عن الكبار. احنا موضوعنا بما أنها للأطفال، فهو راح يمر ب3 مراحل. أول مرحلة هي من أسبوع إلى أسبوعين. راح تبدأ أعراض شلون الزكام، اللي هي حرارة بسيطة، يعطس الطفل، عيونه الدمع. تمام. ويعني هي هاي الأعراض البسيطة، واحتقان عنده. المرحلة هاي من تنتهي راح تبدأ عندنا المرحلة الثانية، هي من 2 إلى 6 أسابيع. هنا راح يصير عندنا الأزمة مالت السعال، مالت القحة، اللي هي راح تصير يعني باستمرار. يعني مو طفل يقح هي مرة وعادية، لا، وحدة ورا الثانية، 3 4 5 6 وهكذا. تمام. لحد ما الطفل ممكن توصل بيتقيأ، أو ممكن يشعر بالتعب. وهي شغلة التعب يعني كل الأطفال شافوا تصير عندهم، لأن هو راح يقح باستمرار. اوكي. وممكن هاي النوبة راح تجي اكثر من مرة بالساعة. فمنها هسه هاي عندنا اخطر مرحلة واصعب مرحلة. وراها ان شاء الله مرحلة النقاهة، اللي هي اكثر من اسبوعين. تمام. هسه احنا دارين نحسبها. بالبداية عندنا اسبوع اسبوعين، بعدين عندنا 2 الى 6 اسابيع، بعدين عندنا اكثر من اسبوعين. يعني هي بالمحصلة ايش راح تطلع عندنا؟ تقريبا 3 اشهر. مو كل الاطفال هم نفس الرقم، بس شافوها يعني هو كمرض يطول، معروف عنه هو هذا مرض السعال الديكي. ومتى نحسب؟ هي 3 أشهر 10 أيام، يعني شافوا بهاي الحدود. من هيك يسموه مرض ال100 يوم. فإحنا نقول للأهل من بداية، على مود ما بعدين من يظل الطفل يقح، بعدين هو تروح النوبة عنا هاي القوية، يمكن يظل فد شهر بعدين وراها بس يقح راح تخف تدريجيا. ظلوا يجيبوا له أدوية ويراجعون به هواي. وهو أصلا السبب كان هو من البداية كان عنده سعال ديكي، بس هم يجوز ناسين أو ما يدرون أو ما مراجعين. احنا هسه عندنا هاي شكل السعال الديكي بالأطفال، بينما جوا 3 أشهر ما تجي هيك يعني بهاي الصورة. ممكن يجون ذولاك بس توقف نفس مفاجئ عندهم، مرات يصير عندهم ازرقاق، مرات يصير عندهم يعني النفس مالتهم يصير شلون نقول جاسبينج، شلون نقول كأنه ينازع كذا، يعني اسم الله نفس مو منتظم، ويخوف الطفل. يعني حالة مرعبة الأهل يشوفونه. لذلك الأطفال أقل من 3 أشهر دولة دخول مستشفى، سواء كان مشخص سعال ديكي أو بس شاكين بيه سعال ديكي،
وكانت أعراضه تشبه السعال الديكي، لأن بهاي الفئة العمرية هم، وعندنا بعد الأطفال الخليجيين تنطبق عليهم نفس الشي، راح شافوا عندهم يكثر موت الرضع المفاجئ لا سمح الله، وبعد من الأطفال يكون عرضة للمضاعفات ويحتاجون دخول مستشفى، عندهم مشاكل بالقلب بالرئة، أمراض يعني مزمنة، أمراض العضلات، أمراض الأعصاب، دول راح يكونون عرضة للمضاعفات أكثر. بالنسبة للعلاج هو الأزيثروميسين، الطبيب راح يكتبه، راح يحسب الجرعة مالته، سواء كان هو مريض مصاب أو يسمونه يعني ما بعد التعرض. تمام. الملامسين للمصابين، هو العلاج راح يبقى 5 أيام، من يخلص ال5 أيام ما راح يعدي. أوكي، احنا ليش نعطي العلاج؟ الشغلتين، حتى نقلل العدوى وبنفس الوقت راح تخف الأعراض، شافوا ونتجنب المضاعفات، أقل شافوا المضاعفات عند اللي ماخذ علاج عن اللي ما ماخذ. تمام. بالنسبة لعزل المريض هو 5 أيام، سواء يرجع المدرسة يرجع للدوام، لأن هاي ال5 أيام من أخذ العلاج بيها قلنا بعد ما يعدي. الإصابة هي ممكن تسبب لنا فترة قصيرة أنه راح يصير عندنا مناعة، بس هي مو مناعة مدى الحياة، فاللي ما كان ملقح قبل لا يتمرض المفروض يلقح. بالنسبة للقاحات، احنا عندنا اللقاح الثلاثي اللي نعطيه ب5 جرعة للأطفال بالشهرين، بال4 أشهر، بال6 أشهر، 15 إلى 18 شهر، وعندنا الجرعة الأخيرة هي 4 إلى 6 أشهر، جرعة ما قبل المدرسة. طبعا بالنسبة للقاح راح يصير عندنا حرارة، ألم بسيط. تمام. هاي أشياء عادية تصير، يعني حتى سواء موضعية بمكان يعني إعطاء اللقاح أو بالجسم بشكل عام قلنا حرارة. بس عندنا نقطة مهمة جدا مهمة، إذا صار عند الطفل البكاء مستمر 3 ساعات أو أكثر وراء أخذ اللقاح، أو صار عنده شلون رخاوة وقلة استجابة بعد اللقاح، يعني شبه فاقد للوعي، أو عندنا صار عنده اختلاجات الشمرة بعد أول 4 أيام من إعطاء اللقاح، هاي معناته بعد أبدا ما راح ياخذ اللقاح. تنتبهون لهاي المعلومة جدا، ماشي، لأن راح يصير ممكن عرضة لمضاعفات أكثر بالمرة الجاية. إذا عندكم أي سؤال تكتبوا التعليقات. مع السلامة، الله يعافيكم.